يلا 1 2. مرحبا حبايب القلب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. فيديو اليوم حيكون تحدي ويا ليون ويا جود. فكرة الفيديو حتكون احنا نقعد ثلاثنا، اني وليون جود، ونفر البطل. اي واحد يصير عليه البطل راح يختار واحد من عندنا وينطيه تحدي، ولازم يسوي هذا التحدي. وهسه حبايب قلبي خلينا نروح نبدي بالفيديو، تعالوا يعني. جوط وحظ وعرفوا. قوم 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 قوم. شحكوا مويه شحكوا مويه، شو نعطيك؟ سوي لي 20 شناو. طب هذا الكرش؟ 20 شناو. انزل. والله انت صدق تحكي. انزل بسرعة. يلا 1 2. يلا يلا قوم، يلا قوم قوم قوم، يلا قوم قوم كمل، قوم قوم، والله ما قوم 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 ما اقدر. يلا جود. 20 شنو؟ لا اسوي 20 بطن. شلون يصير البطن؟ شلون يصير؟ ما اخلي يروح الا موت. يلا يلا ارفع رجلك هيك او سوي لي شنو بطن معدل. يلا تعال تعال تعال، تقرب تقرب تقرب، يلا دق يلا دق. 1. يلا وحش. يلا يلا نزلنا نسوي 10 10. يا 10. يلا 2. يلا قف وحش. يابا 5 5 5. يلا okay. لا دفع دفع دفع، وي دفع. يلا 4 لقي باع 6 باك برز. اول بس كنت تطلع انت، انا علمك. انت لا انت والله يا تعتبر. نعاد تعتبر نعاد نعاد. يلا عيد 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 حبيبي، نعاد. عيد يلا استغفر الله. عيد. اقعد. يلا اعطي نفسك، اعطيني نفسي شلون؟ لا لا خلاص تحدي، خلاص هاي سليو علي. بسم الله. يعني شو اسمه 5 شنو؟ مو احبه لا اسوي رياضة عمود نزل كرشي. وانا اريد انت قلت انت لاعب جيم. ايه فلا طلع عضلاتك. ايه هاي فد 20 شنو؟ سهلة. يلا 1 2 3 4 6 7 8 9 10. يلا 8 9 12 16 خوش 11 12 14 9 15 16 2 3 19 17 18 19 17 20. اطلع لي مرة ثانية أنت، علقك وش جرى هالمرة؟ مو علي. يلا out يلا. والله علي. شو؟ لا والله عليك عليك. لا حبيبي مسحني. قوم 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 قوم. شنو هاي؟ صار انا 2 عليك. هاي حجم واحدة out جتك واحدة ثانية. هاي صارت 2 عليك. يلا قوم حبيبي المشتاق لك. اعطيني بوس اعطيني بوس. هاي يلا الثاني. اداريك الثاني هيمو. يلا الثاني. قبل شوي ايش سويت لك؟ بطن. شنو؟ زين شنطي حكم. فكر. مو عليه. تعال تعال تعال. توقف هنا على تك رجل، بس وقف هنا على تك رجل. انت بس قول ايه. ايه مخبل. قول ايه. مخبل. ايه ايه مخبل. ايه تعال تعال قرب قرب، اسمع صوت. ايه مخبل. والله ايه. ايه مخبل. 3 مرات حكمتك اني. يلا كمل. out. عيد. سلم لي. يعني انا بس دقيقة. هسه الحكومة لك صح؟ انا قبل شوي شنو انطيتك حكم؟ شنو بطين؟ وتوقف على الشجرة، يعني والله احكام سهلة، يعني ما الواحد سهلة مداريك. والكرش هذا حبيبي تعال. على مود نسوي رياضة ننزل كرشك، مس عندك بطن. لا حبيبي. هذه خبلتني، سوينا بابا. اكل هاي العودة. شلون؟ اكلها. بس ما ابلعها. اي ما تبلعها. خلاص خلاص الحكم. جو هيمو طاك بطن وشناو. ليش راح نطيك اني؟ على كيفي خطيه، على كيفي. ما راح اوصل. ها. ليو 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 على كيف في خطيه. لا ما راح، مو هو، تعال هنا. ايش سويت؟ الزم هاي تقمج وتصيح اني خبل، قمج صيح اني خبل. لعبتي. يلا. انا خبل انا خبل انا خبل. شنو؟ out. مع النظرة مالته مال واحد حقير. out. شنو انت؟ عيد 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 عيد. ليو. لا لا. ليو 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 ليو، قم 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 قم. رجلك والله. قوم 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 قوم. يلا قاعد. يابا من يقول لك الدنيا دواره ما حد يسمع. صح. يعني قبل شوية ليو حكم جوط، وهسه جوط يطلب ليو حكم. تدري ايش سوى لك؟ باوع باوع، خلاك تصح نفسك مخبل ما الشجرة. لا تقسى عليه ولا ترحمه، اتذكر ايش سوى بك هو. العب شنو؟ شوف ذيك العائلة، اريدك تروح تجدي من عندهم. ايش؟ تجدي. تجدي من عندهم. يلا. شو السالفة؟ لا ما في نقاش، خلينا نصح مخبص. لا لا لا. او نطيح حكم ثاني نفسه، نطيح حكمه ما يخاف، نطيح حكم ثاني. هاي الحوائل وهاي الامور عوفك. يابا نطيح حكم ثاني ما يخاف، نطيح حكم ثاني. حكم السحاوي هنا. انطيك حكم؟ خلي زمهاي بابا، خلي جوط، خلي زمهاي علاقة يصح لله يا محسنين بالشارع. ايه قلنا لكم عوفوا الناس. عافية. هسه انا طيب حقام قلت لك ويا الناس. جوط لا ترحمه. لا لا ضل هسه اوقف اوقف ولا اوقف اوقف. طيب حقام قلت لك ويا الناس لو يروح. يابا تمام، انطي غير انطي حكم هاي المرة. تتفل وتمسح وجهك. ايه حلو. يلا حبيبي، يلا قلبي. what؟ يلا قلبي. تتفل وتمسح وجهك. نفذ حكمك. كيف؟ لا اريد اشوف، اريد اشوف السائل. لا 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 سلم سلم، شنو السالفة؟ لا يابا نطي حكم ثالث، وهذا اخر مرة غصب ما عندنا يسوي. نطي الثالث، نطي الثالث، نطي الثالث. طيب العب شنو واسوي شيء؟ جوط جوط جوط، نطي الثالث، نطي الثالث. ها؟ نطي الثالث واخر مرة، هذا ما يتغير اذا ما يسوي. ليش ما اعطيتوني اثنين؟ بس اسمع اسمع، صلختك اني مثلا؟ مو انت تعطي احكام صعبة شوية خطيه، يعني احنا نعطيك شيء. اي نعم اي هنا يعني يسوي شيء. نعم مثل الجريدي يتخبل هيك. يلا تحرق شعر ايدك. حلو. تحرق شعري؟ ايه. حلو. حبايب الغاليين وصلنا لكم لنهاية الفيديو، إذا عجبكم الفيديو لا تنسون تخلون like للقناة واشتراك بالقناة وتفعلون زر الجرس. هذا راح يوصل 50,000 like. تتحدى؟ أتحداك. إذا وصل 50,000 like صار $50 جوط. جوط. نسي اسمي. أني؟ هلو. لا تنسون خلوها like.